منذر، منذر خطب. خطب مين؟ خطب كيف؟ خطب مين؟ شلون؟ امتى؟ ما حدا بيعرف هو مين تقدم ما حدا بيعرف. ايوه كده يا وديع. بعد ما اعلن خطوبته حط مقاطع فيديو وكذا كذا، طلع بظهور بيحكي هيك تفاصيل هيك عن مع اهل العريس وهالقصص. هذا السؤال كتير ضحكني. العريس اجى لحاله ولا مع اهله؟ طبعا مع اهله. قال والله اذا هيك طمرتني يعني، اجى مع اهله يعني، عرفت كيف؟ اجى مع اهله ابو اسكندر يعني، لا تظلموا للشاب، اجى مع اهله، اهل العريس يعني، اجوا يعني مع العريس يخطبوا يعني، شيء رسمي نظامي، اجوا لبسوا المحابس وزلاغيط، عرفت كيف؟ وانتهى الجو الكذا الاعراس والقصص يعني. لا اذا هيك ساهوره طمنتني عن جد، طمنتني انت. هلا انا ارتاح بالي عليك، انا كنت كثير اكل همك يعني انه يجي ويضحك عليك ما بصير اخي. Sorry، صراحة اهله كتير بحبوني اول اشي. انت كل مالك عم بتطمني اكثر، انا كل مالي عم بتطمن لمستقبلك سهوره، انا اكثر كل مالي عم بتطمن، اهله بحبوك واجوا معه، يا سلام يا سلام. روح روح قلبي وربي غضبانين عليك يا سهور. واهله هن متقبلين كتير الفكرة وهن بيدعموه، واهله متقبلين يعني، عرفت كيف؟ وبيدعموه للشاب يعني، بيدعموه. روح خوف ما يطلع هذا راشد وينك هلا كمان يكون متحول، يكون كان شاب قالب، بيكون كان وينك انتاي قالب لذكر يعني، هذا خايف انه اخر شيء. هلا بالله اذا جاكم اولاد شو بتسموهم؟ شو اذا اجاك مثلا ذكر سهوره شو بدك تسوي فيه؟ شو بدك تسميه؟ ولا بتقلبه ولا انتاي؟ ولا اذا اجتك انتاي شو بتسميها كمان؟ ولا بتقلبها كمان لذكر؟ شو عندكم انتم مين؟ كيف هيك انتم شلون فايتين؟ حاسس خميس مع الجمعة فايتين بعض، يطلع عندك نهار بالاسبوع ما له خص بالجمعة بنوب عن جد. صراحة يعني بحكي لكم اياها بصراحة، خطيبي انا اول متحولة بحياته، يعني هو بحب البنات من طول عمره. سهورة بيقول لك انه هو اول متحول بحياته لراشد، يعني شوف انت، وراشد بحب النسوان بحب البنات، ترك كل شيء ولحق سهورة متحول ياخذ شو شب. شو صاير فيكم انتم؟ بيقول لك هو اول متحول بحب راشد، يعني شوف انت لوين انت. لك ما يفهماني يفهمني مشان الله، مشان محمد يفهماني يفهمني. بس هو صارح اهله، واهله كثير open mind حتى كثير بعتك سهورة كثير بحبه open mind يعني كثير منفتحين كثير. اهله كثير open، كثير open، تحول over، تحول كثير open. شو open؟ بيحكي اجنبي، عم بيحكي اجنبي. الله يرحم جده لساهر لما كان يركب على حماره ويترك جد ستة وينك بالطريق تركض وراه يا زلمة، تضرب الحماره تقول له امشي، تضربه بالخزرانه تقول له امشي. الله يرحم جدك يا ساهر لما كان يفكر الجاتو بطاطا. يعني حتى خواته كثير حبابات بموت عليهم يا عمري، بحبهم. ما فيني اذكر الاسماء صراحة لانه خلص يعني بكفي نشرت لكم اسم راشد، يعني خلص كثير في بنات اكيد عم تمحمش وتدور، بس انا شو تبعته بولا محل. حاجة يا صبايا نشرت لكم اسم راشد، عم تبحثوا من وراه يا ساهر، ليش؟ ما بيصير، بتحس حالك قاعد مع مو ساهر مو تحس رئيس مافيا، يعني واثق من حاله انه لك مين انت يا حبيبي؟ انت شو؟ انت مين؟ انت كيف هيك؟ وطبعا يعني انه اجوا اهله وكتب كتابي رح يكون خلال هذا الاسبوع. والله طمنتني، والله كل مالك عم بتزيدني اطمئنان اكثر واكثر. اعطيتني جرعة اطمئنان، كتب كتابه هذا الاسبوع، يعني في كتب كتاب وحفلة وشهود وشيوخة وبصوم وكتب وبصوم هون وعمل هون وكذا وزلاغيط، لا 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 في يعني كل الامور رسمية بعون الله. اخر شيء بيطلعوا سهل وانزل، ما في كل شهر شهرين بيجيب شيء حدا هناك بصير بده يخطبوا يتجوزوا. اخر شيء بيحلبوا طبعا بالمشاهدات كل كذا بالفيديوهات، بيمسكوا هيك لفتين، انت خلاص ما عجبت مشاهدات، قال لي جيبوا لنا واحد ثاني غيره، بيرجع نفس الشيء بيعمل. يا حبيبي شو مالك انت؟ انا قبل اسبوع نزلت لكم انه في مفاجاة، بس المشكلة انه الخاتم لانه custom design تاخر، صوته شوي diamond وفيش منه غير قطعه واحدة بكل العالم. والله بس دقيقة، بس دقيقة، ورجيني الخاتم، ورجيني الخاتم. لا هيك هيك ما بين، طب هيك كمان ما بين، هيك ما بين. والله اسكندر شوف لي تلسكوب او مجهر او اي شيء بس تشوفه. انا ساهر يعني انت بتحول وكذاب ما بتزبط ساهر، يعني يا بتحول يا كذاب، نقي واحدة من التنتين، اما تصير التنتين ما بتزبط، تحول كذاب ما بدنا، يعني بدك تلسكوب هذا اللي تشوفه يا زلمة، بدك تعمل لي ما في غير قطعة واحدة، ما بتزبط، يعني بتحولوا كذاب يا بتحول يا كذاب، نقي واحدة من التنتين. يعني فوق ما لك فوق ما لك باعداداتك بدك ترجع تكذب علينا، ما في غير قطعة واحدة. علي الحلال يمكن شاري من سوق الجمعة هذا من تحت الجسر يا زلمة، شو لك تبع 10 ب5 و7 بليرتين، لا تضحك علينا. واحلى جواكر، سلامات.